السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيده. وانتم راه غندور الكاميرا ليك، انا تصور اختي جالسة عليا ملي. المهم دابا راه جيت عند مالين الدار، غنوجدوا عندهم هنايا الغدا. الصراحة كنا بغينا نديرو واحد البسطيله ديال الحوت كبيره. المهم انا الصراحة اللي اقترحت عليهم، قلت لهم نديروهم صغار من الافضل، هكا يكونوا فرديين خير. المهم انا راه جيت هنايا للصاله مع الروينه الهي وبنتي مصدعه الوقت. شوفوا راه دايرة طبله فوق طبله غير باش ما تقيسهاش نعمه. المهم هنايا راه حطيت كاع المقادير، هما هنايا غيبانوا لكم. المهم انا غنقلب لكم الكاميرا. المهم انا غنشارك معكم الطريقه. الصراحة كندير واحد البسطيله غزاله اللي كتجي بنينه، بحال يعني اللي كتكون هكا في مناسبة داكشي، كتجي غزاله الصراحه. المهم انا غادي نقلب الكاميرا باش نشارك معكم المقادير ونوجد معكم الطريقة ديالها. المهم انا هنايا في المقادير عندي هنايا الميرلا، هنايا عندنا 2 كيلو، ها هي راه محيد ليها السلسول، محيد لها كلشي. المهم هنايا 2 كيلو ديال ال merlan. عندي هنايا الحوته كبيره، ها هي هذه تقريبا فيها شي كيلو ونص واقيله. وعندي هنايا نص كيلو ديال الكروفيت. عندي هنايا الشعرية الصينية د الروز. عندي هنايا ال champignon noir، ها هو. المهم خديت تقريبا تكون هنا شي 5 دراهم. عندي قزبر ومعدنوس، عندي الزيتون مقرد صغير، الحامض مصير مقطع صغير. وهنايا في القوام عندي الكمون معلقه كبيره، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه كبيرة ديال التحميره، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، معلقه صغيرة ديال الزعفران ديال هذا خرقوم بلدي، واحد الضويمه صغيرة الزعفران. عندي هنايا تقريبا واحد 6 الريوس ديال الثومه ولا 7 محكوكين. عندي هنايا واحد 2 معالق ديال الهريسه. وانا البنات راني déjà دايرة الكالامار كيتسلق واحد نص سلقه، قطعتو طريفات ودرتو كيتسلق نص سلقه. المهم ها هو هنايا راه داك الكالامار راه حيدتو، ها هو. المهم قطعتو هكا طريفات ودرت له واحد نص سلقه، صافي. دابا البنات غادي نبدا نخلط الشرموله. المهم غنشارك معكم الطريقة ديالي. المهم البنات انا غادي ناخذ هنايا هاد البانيو الصغيور، غندير فيه الربيع. اللي عندها ديك الطحانه اللي كطحن الربيع والبصله دير الربيع هو والعطريه ديالو داكشي وطحنهم باش يتميزوا مزيان. المهم انا هنايا هكا غادي نخلي غير واحد شوية هنايا باش غنديرو في الاخر. المهم هذا غنزيد مع البنات هاد العطريه اللي قلت لكم كامله. هي دجاجه، هي دجاجه، هي تفاحه، هي تفاحه. دابا هاد la sauce هادي اللي غادي نصايب، هاد الشرموله هي باش غنشرمل الحوت كامل. انا ما غاديش نفورو، غندخلو الفران. غندير شوية من هاد الخل الحامض، ما عندناش الحامض ما كاينش. المهم غندير شوية ديال هاد الخل الحامض، صافي. غنخلط هادشي مزيان. المهم انا هاد الحوت كله غنشرملو، غندخلو غير الفران. نشعل الفران. شعلو بابا وقيلا. صافي غير نقص. المهم غير يسخن حتى انا صافي. دابا غنخشيهم صافي هكا بيدي. المهم دابا انا ملي صايبت هاد الشرموله غناخذ واحد الطرف باش غنشرمل هاد الكالامار والكروفيت. غنحط كل حاجة غنحط لها الشرموله ديالها باش كنمشي في العبار هي هذيك، صافي. غنحطهم حتى هادو غنديرهم في الماكلة، غنحطهم هنايا. دابا غناخذ هاد الحوت ديالي هذا غنحيدو. غادي ناخذ الشرموله ديال هاد الشعرية الصينية، الشرموله ديال هاد الشامبينيون. دابا غنبدا نشرمل هكا الحوت باش تبان نعمه الغوط ديالي هكا. المهم حتى نكملو كامل صافي. البنات كنبقى هكا نشرمل في الحوت ديالي ونحط صافي حتى نكملو كامل وغندخلو الفران صافي. هاد الطريقة انا كتجيني سهل من انك زعما تشحريه في الزبدة ولا تصوريه. المهم كيجي هكا انه كيوجد كلشي دقه واحدة صافي. نكمل بهاد الطريقة هادي. المهم انا غندخلو الفران ونمشي معكم باش نوجد داك الكروفيت والكالامار. صافي حبس. صافي البنات، دابا في المقله غندير داك، انا بلا ما ندير كل واحد بوحدو، غندير الكالامار مع داك الكروفيت مع ديك الشرموله، غنزيد عليهم واحد جوج معالق ديال الزبده. صافي، وغنشحر كلشي ورجع معاكم. صافي البنات، دابا كنخلط هكا، صافي حتى تشحر مزيان. صافي، دابا غنخليها هكا، انا ما غاديش نطيبها بزاف باش راكم عارفين الكروفيت ما خصوش يطيب بزاف حيت باقا غتدخل الفران. المهم غير نشحرها شويه تشد غير ديك الشرموله وغنحيدها. طريف الزبده من بعد ما طيب داك الكالامار والكروفيت، واحد الطريف ديال الزبدة غادي نشحر فيه هادشي. عندي هنايا الشامبينيون مع ديك الشرموله اللي خليت مع الزيتون حامض، ندير مزيان عاوتاني. فاش كنشحرو كلشي هكا كتجي بنينه، كلشي كيجي شارب ديك العطريه مزيانه. والمقله فاش شحرت الكروفيت والكالامار ما غسلتهاش، خليتها هكا، صافي زدت فيها هادشي باش هو يشرب الريحة ديال الحوت. دابا من بعد ما تشحر ليا شوية غنزيد عاوتاني ديك الشعرية الصينية ديال والعطريه ديالها. صافي، غادي نشحر كلشي دابا بما يطيب لي داك الحوت اللي في الفران. صافي، غنمشيو نتلاقاو باش تشوفوا كيفاش غادي نمونطيهم وكيفاش زعما غنخلط داكشي كيفاش غنمونطيهم. صافي، ها هو الحوت ديالي هنايا البنات، راه بعد ما كنخليوش يعني يطيب تينشف، صافي غير كيشد راسو. انا غنخرجو. ما تزيدش. لا شوفي، ديري بحال تحلي هاد الباب. فين ماما؟ ديري خليه بعدا. حيدي حيدي ماما، طيب حيدي باش يحرقك. نبدا نهزو باش غادي نقية. المهم غنحاول هكا غير نقطعو هكا ونشوف الا كانت فيه شي شوكه ولا شي حاجة، صافي نحيدها. هاد الهضيره تاعنا سي ديك الباله. صافي، وهنايا غنبدا نقي داك المرله ديالي من داك الشوك اللي فيها، اللي بقى فيها هكا في شنيبات اولا شي شوكه الوسط. المهم غنحاول نقيها مزيان وما نقطعهاش طريفات صغيورين، نخليها شوية طروفه باينين. المهم غنبقى غادية معاكم حتى نكمل كلشي. ودابا من بعد ما صافي نقيت داك الحوت، ها هو كيما شفتوا انا ما كنفرتوش، كنخليه هكا يعني شاد راسو شوية. صافي ناخذ واحد البانيو فاش غنخلط. بلاتي ماما بلاتي، ها هي ديالك. ها انا ناخذ واحد البانيو غندير فيه ديك الشعرية الصينية. انا زدت معاها هنايا واحد 3 المعالق كبار ديال المعدنوس. صافي غنديرها، غنزيد معاها هاد الحوت هذا راه منقي مزيان من الشوك. المهم حنا راه درناها عامرة يعني بالحوت، ما قويناش الشعرية الصينية يعني اكثر من الحوت، دايرين الحوت كثير. صافي كي شفتوا علاش ما تنقطعوش بزاف، حيت باقي غنخلطها باقي غادي يتفرتت. صافي وغنزيد هنايا داك كنت غندير بسطيله وحده كبيرة، كنت غنخلط هاد الشيء ونعمر، وهاد الكروفيت والكالامار نديرو في الطبقة الفوقانيه باش كيجي باين. انا ملي غنديرهم صغار غادي نخلط كلشي هكا خير. صافي غنخلط كما راه جات عامرة الصراحة بالحوت. صافي انا غنخلطها هكا مزيان. المهم غندوق نشوف واش خاصها شي حامض شي هريسه شي، المهم الا لقيتها هي هذيك صافي غنبدا نعمر ان شاء الله في الورقة. صافي عندي هنايا الورقة انا كنشدها هكا طويو على جوج، عندي كنخلي هنايا واحد الجهة كبيرة. والجهة الاخرى كنقطعوها هكا. هذه كنخليوها على جنب، عاوتاني هذه كنقطعوها على جوج هكا. صافي انا عندي غير هاد الغلاقه هذه ديال دوك البواطات اللي كنديروا فيهم، يعني المهم كناخذوا الجهة اللي حرشه من الفوق، الجهة الرطبة من التحت هكا. هنايا انا درت شوية ديال الزبدة دايبه مع الزيت مع شوية ديال التحميره باش كتجي محمرة. ندير ليها هكا، كنهز الحشوه ديالي نديرها هنايا. المهم كنضغطو مزيان باش تجي عامرة، ما تجيش خاوية ما كاين والو. صافي كنبدا نجمع هادو وانا كندهن هكا. عجباني هادي هكا حتى كنجمعوها هكا. وغناخد هاد النص اللي قلت لكم خليت كبير، فرشو الجهة الحرشه من الفوق. صافي وكنعاودو ندوبلو هاد الجهة اللي غتكون في الواجهة. صافي وكندهن وكنجمعو. هادشي اللي كيبقى شيط كنقطعو. صافي غنقطع هادشي هكا اللي بقى شايط. صافي كنضغطو عليه مزيان باش كتشد ديك الفورمة. هانتوما شي كي كتجي راه كيجي الشكل ديالها زوين غير بهادو، يعني ما نحتاجوش داك الاطار الدائري، يعني غير بهاد البواطات. هانتوما كي كيجي انا نخليه هنايا بما يجيبوا ليا اللاطه باش نحطها. المهم غير كتضغطوا مزيان باش كتشد هي ديك الفورمة. وتا هادو كيشدوا بلايصهم. الزبدة كديروه ما كانش، المهم انا دهنتها غير هكا. صافي غنقلب هاد البسطيله هنايا. صافي ندهنها شوية بديك الزبدة والزيت والتحميره باش تجي محمرة. صافي ندوزو للثانيه نفس الطريقة عاوتاني، غنديرو هاد الربع ربع. ديما كندهنو بالزبده باش ما كتجيش العجينة الورقة معجنه، كتجي مقرمله زوينة. شوفي شوفي شوفي، راه ديك راه شارفه ديك البنت لما. صافي كناخد عاود واحد الورقة كبيرة، الصبيغ في الجيب، جمع الصبيغ في الجيب. صافي كنحطو عاوتاني هادي هنا. لا صافي داكشي الزيت كنحيدو عاوتاني كنقطعو، كنديرها في هذا هو الاول عاد تنقطع. صافي تنورق. ها نتوما شوفوا الشكل ديالها كي كيجي. صافي هما هنايا البسيطلات ديالي هما بداو كيتحمروا، غنخليهم يزيدوا غير شوية على حساب الدخلانيين. ها هما صافي الاخرين راه يلاه رديت الصينية الفوقانيه. هادوك les cigares حيتاش ما بقاش الورقة وبقات لي واحد شوية الحشوه، صافي ودرتها هكاك السيجارات. لا انا مهمتي اجي نديرو لي مومو ياك. لا لا ما تنعش. لا هنايا راه قلينا غير شوية ديال ال sole وشوية ديال الكالامار على حساب ما نال، ما تاكلش البسطيله. صافي وكان هذا هو الشكل النهائي ديال البسيطلات ديالي. الصراحة جاو غزالين بنانين زوينين لا شكلا ولا مذاقا، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم. واللي اول مرة يشوف القناة ديالي كنتمنى يشترك فيها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.